تقدري تحكي شو يعني؟ Good end. انت ما في شيء بيفاجئك. بينك وبين الماما تتوقع كل شيء، بس هذا قرآن خاص. كيف بيهديه أشخاص مميزة. عدد الموجود منه عدد كتير قليل، وهو بنسميه احنا المصحف المبارك. عدد الناس اللي عندهم هذا المصحف محدود جدا، وما بينعطى لأي شخص، بينعطى للأشخاص المميزين مثلك. شكرا. قدر.